هواي بينا جرب الايكون ال 6500، بس منو تجرب الايكون ال 3500 وال 9000؟ ايكون بالجديد اطلقت احجام سحبات جديدة بنكهات جديدة توصل لاكثر من 21 طعم. تعالوا وياي نفتح العلب ونشوف اشكالهم وباقي التفاصيل. يلا. الايكون ال 6500 هذا شكلها نعرفه. خلونا نجي نشوف ال 3500 شلون شكلها. الايكون 3500 تجي بخزان 20 ملي جرام وبطارية 1200 ملي امبير ونيكوتين 2%. خلونا نجي نشوف الشكل الجديد بال 9000 سحبة. هذا الطعم الانجليزي، هذا اكثر طعم مميز بالايكون. ايكون 9000 سحبة تجي بخزان 20 ملي جرام ونيكوتين 2% وبطارية 500 ملي امبير وتشحن شحن Type C.